اليوم غادي نخدمو واحد بارتي في الكور ديال لي في فوتو الكتريك. المهم غادي نخدمو واحد التبان. على بركة الله غنبداو. اول حاجه لي في فوتو الكتريك. في فوتو الكتريك هاد لي في فوتو الكتريك سيت عنده واحد الغولاسيون سامبل. هي شناهي؟ هو تساوي لنا دبليو بلس سي. اش ان سي هو البوتنسيال، مزيان، اي دبليو هو لو ترافاي ديكستراكسيون. اي هادي لينيرجي بين هاد الغولاسيون غيتسبع بحال هكا. هاد او كما نعرفو قلنا هي اش فوا ني، متفقين؟ تتساوي لنا هاد دوبل في غتبقى هي او سي كما نعرفو هي ان دومي ان في كاري. تيجي بواحد الشرط الا كان التمرين عطاونا قالك سي بور اغاشي داك الكترون، يلا غادي يقلنا بور غاشي. كيفاش غتصبح هاد الغولاسيون هادي؟ غتصبح هي اش فوا ني زيرو، غنزيدو زيرو لانه غير في اللحظة اللي يلا غيبدا، متفقين؟ وغتساوي لنا دوبل في زيرو. فين مشينا لينيرجي سينيتيك؟ لينيرجي سينيتيك تساوي لنا زيرو جول، متفقين؟ هادشي اللي كاينه في لي في فوتو الكتريك. هادشي اللي كاين فيه هو انه عندك الغولاسيون تحفظها، او غتبقى او تساوي اش فوا ني، دبليو غتبقى هي لو ترافو ديكستراكسيون، او سي راه عارفين القاعده ديالي ان دومي ان في كاري. الا عطاونا في التمرين بوغ غاشي تيمشي او سي تيولي زيرو. شحال تبقى لنا؟ تبقى دبل في او قلنا هي اش فوا ني تساوي دبل في، يعني علاش نزيدو زيرو؟ يعني في اللحظه البدئيه باش غيبدا. غنخدمو واحد التمرين بسيط ديالها، هو هذا. نحاول نكبر شويه باش يبان مزيان. صافي. L'énergie d'un photon nécessaire à l'éjection d'un électron de métal est donnée par la formule H nu égale à W plus 1V carré sur 2 كما عطيتكم، où H étant la constante de Planck ni la fréquence de la lumière incidente. وهاد لي في الفوتوالكتريك بغينا نقطع. هاد لي في الفوتوالكتريك تيتحط في لي ليكزام اللي دوزت انا، تحطينا فوتو الكتريك وقع عليه شي 3 بوان وهو سامبل غير حساب وكالكيلي عادي. ما علينا. La vitesse d'un électron sorti non relativiste et W le travail d'extraction. On dispose d'un photocathode au sixième éclairé par une lumière monochromatique. La longueur d'onde C par le Clusium et lambda 0 égale à 0,66 micromètres. Déterminer le travail d'extraction oméga 0 d'un électron. شو قلنا نحسبو؟
هو لو ترافاي ديكستراكسيون هو دبل في متفقين. وعطاونا واحد كومبوزونت مهم هو لامدا زيرو. دوك غنبداو نخدمو التمرين. السؤال الاول عطاونا هما لامدا زيرو. هاد لامدا زيرو فاش غتنفعل؟ مزيان. شنو تنقولو انه لا فيتاس تتساوي لنا هي لامدا فوا نو. متفقين. دونك الا بغينا نو ها غتساوي لنا سي سوغ لامدا. نديرو هنايا نو زيرو. نو زيرو تساوي سي سوغ لامدا. دونك غنحسبو نو زيرو. نو زيرو ملي غتحسبوها غتلقاوها هي 4,4 5 10 à la puissance 14 هرتز. هادشي نو تيكون الوحدة ديالو بالهرتز. هما هنا عطاونا واحد حاجة لي قليل غيردلي البال، هو انه هنا عطاك اوميغا زيرو. دونك نيشان بلا ما السي غتكون تساوي زيرو. دونك غادي نحسب غير بهاد البلاصة. متفقين. دونك شحال غتساوي لنا اوميغا زيرو؟ غنديرو هي اش فوا نو زيرو. و اش راه عندنا راه كونستونت هي 6,626,07,004 اكسيتيرا فوا 10 بويسونس موان 34. وغتضربوها في نو زيرو اللي خرجناها وغتلقاو الناتج الاخير هو 3.01 10 على بويسونس موان 19 جول. دائما ملي تلقاو قال كالكولي دبليو زيرو متمشينيش تحط او سي ايكال زيرو. اوكي ملي تلقى هنا او زيرو الا معطاك الزيرو وقالك حسب هي غير لو ترافاي ديكستراكسيون وعطاك واحد الشرط قالك بو اغاشي، تما خصك تفهم انه خصنا نديرو ليه زيرو. اش عطاك هاد الشرط. ما علينا ندوزو السؤال الثاني. خدمنا دبليو زيرو. La lumière qui éclaire cette photocathode a une longueur d'onde lambda égale à 0,44 micromètres. مزيان. نسيت هنا لامدا زيرو. ملي غتحسبو بها غديرو 10 على بويسونس موان 6 ماشي موان 9 موان 6 باش تحول المتر. ملاحظة وسهلة. déterminer l'énergie cinétique maximale d'un électron émis par la cathode. أول ملاحظة خصنا نكونو عارفينها رغم ما تجي تطلبوها منا في التمرين، هو أنه 10 إلكتروفولت صرا 10 بويسونس 9 إلكتروفولت تساوي لنا هي 1,6 فوا 10 على بويسونس موان 10 جول. هادي خص تكونو عارفينها مزيان. دابا انا نشرحو شويه التمرين. قالك ديتيرميني لينيرجي سينيتيك ماكسيمال دان الكترون ايمي باغ لا كاتون. مزيان. دابا واش عطاونا لامدا. لامدا وغنجبدو بدالة لامدا غنجبدو لينيرجي سينيتيك. كيفاش غنديرو اش فوا ني ما غنديروش نو زيرو، غنديرو بليس اوميغا زيرو سمحولي ماشي بليس ايكال دبليو زيرو بليس او سي. علاش درت انا دبليو زيرو؟ على حساب داكشي درت. هو في الاول حسبنا دبليو زيرو من مورا غنحتاجو دبليو زيرو باش نكالكوليو لينيرجي سينيتيك. دونك قلنا خصنا نحسبو لينيرجي سينيتيك. دونك الا بغينا نحسبو او سي غتولي اش فوا ني موان دبليو زيرو. دبليو زيرو عندنا
اش عندنا غتبقى هي نو. كيفاش غنجبدوها؟ غنبداو في دلالة لامدا، غنبداو في دلالة لامدا. قلنا نو سابقا اللي هي سي سور لامدا، اللي هي سي سور لامدا. دوك غنعاودو بها هنا، غتولي هي اش فوا سي سور لامدا موان دبليو زيرو. دونك او سي شحال غتساوي لينا؟ غتساوي لنا هي 1,507 fois 10 à la puissance moins 19 جول. إذا غنحسبوها بالجول، سي راه متر باغ سكوند، اش راه باين متر كاري كيلوغرام باغ سكوند، اي لامدا راه غتحولوها حتى عندكم بالميكرومتر غضربوها 10 على بوسونس موان 6. هادشي راه باين. Donc غندوزو دابا petit p. Déterminer la vitesse de cet électron. شنو بان لكم؟ حنا جبدنا او سي. او سي عندها واحد القاعدة ديالها، هو انه او سي تتساوي لنا ان دومي ام في كاري. متفقين؟ دوك غنجبدو في. غنجبدو في شحال تصبح؟ في كاري نديرو حنا بشوية، نمشيو بشوية يعني. غتولي هي دو او سي سور ام. دونك إلا بغينا في غتساوي هي دو او سي سور ام. وهاد ام لا ماس ديال الالكترون. هاهي déterminer la vitesse de cet électron. وملي غادي تحسبو غتلقاو هي 5,8 fois 10 à la puissance à la puissance 5 mètres par seconde. هادي هي la vitesse de cet électron. و la masse de l'électron معروفين على 0,79 fois 10 à la puissance moins 30. إلا بقيت عارف وي هي هاديك. دونك غندوزو دابا بوتي سي. Déterminer la tension d'arrêt dans cette condition. أول حاجة باش نخدمو هاد التمرين خصنا نكونو عارفين واحد التيوري. شنو هو التيوري؟ تيوريم de l'énergie cinétique. L'énergie cinétique. شنو يقول التيوري؟ تقول ان او سي فينال موا او سي انيسيال ايكال دبليو. هادي قاعدة خصكم عارفين. وعاوتاني هاد دبليو لو ترافاي ديكستراكسيون عندها واحد القاعدة أخرى، هو أن دبليو تتساوي ان او فوا اي زيرو. هاد او راه هي لي عطاونا لا شارج دو ليكترون، وهاد او زيرو هو لو طونسيون. نسمع السؤال مزيان باش نفهمو. ديتيرميني لو طونسيون داريت فاش يوقف. بيان داريت دون سي كونديسيون. اش غنقولو؟ غنقولو او سي فينال ايكال زيرو. تقولي علاش او سي فينال ايكال زيرو؟ راه غنفهموها بشويه. مثلا عندنا واحد كورو او واحد السلك، عندنا من ا
البي ياك. هنا عندنا انيسيال وهنا الفينال، متفقين؟ هو شنو قلنا خصنا نقطعوه. دوك الا بغينا نقطعوه، اذا قطعناه كيفاش غيصبح داير بحال. اجي نحاول بسط باش كلشي يفهم. انيسيال فينال. دوك شنو نقول؟ او سي ديال الانيسيال راه كاين، راه جاي واحد الكوب راه هو جاي، ولكن ملي جا هنا مبقاش تقطع. دوك الاو سي فينال غتكون تتساوي زيرو. مزيان، نكملو دابا. عندنا او سي فينال ايكالا زيرو. دونك او سي فينال قلنا ايكالا زيرو، هي هادي غتولي زيرو. شحال غتبقى لنا هي موان او سي اي ايكالا دبلفي اللي هي ايكالا عاوتاني او زيرو. دونك هاد او سي اي غتولي هي او سي، نديرو حنا او سي شحال تساوي ليا موان او اي زيرو. دونك انا بغيت هاد اي زيرو لو طونسيون، شوفو حسبنا كي درنا لا طونسيون. دونك هاد لا طونسيون زيرو غتساوي لنا هي موان او سي سور او، متفقين؟ دونك اي زيرو اللي غتحسبوها غتلقاو هي موان زيرو فيغيل كاتخوفان كاتورز فولت، متفقين؟ عندك او سي راه حسبناها قبل، راه هي هادي، هادي او سي غتخدم بها. وعندنا او هي لا شارج لا شارج دو ليكترون، راه هي كونستون 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 ans. سي متفقين؟ صافي هادشي اللي عندنا في هاد الحلقة. ان شاء الله في الحلقة القادمة غنديرو لي في كونطون ان شاء الله. وكما شفتو تشاهدوا راه هادشي سامبل ساهل، لي في فوتو الكتريك. هادي اللي كان فيه واحد الغولاسيون جديدة تعرفوا هي او سي فينا مو اس اس تساوي دبليو، و دبليو عندها هاد الغولاسيون هادي. صافي هادشي اللي عندو، هادشي غير كالكيلو صافي. ونتمنى تكون الحلقة عجبتكم وتفهموا ان شاء الله. و ديروا لي ابوني وديروا لي جيم الى عجبكم الفيديو. والله يعاون. بون شانس.